السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جولة سريعة في الثلاثاء الممتاز في كأس العرب وفي الدوري الأسباني وفي الدوري الإنجليزي. بالنسبة لكأس العرب، افتتاحية رائعة، افتتاحية مبهرة لكأس العرب بدولة قطر الحبيبة. بتبدأ اليوم الأول فيه مفاجأتين. المفاجأة الأولى فوز المنتخب السوري على المنتخب التونسي رغم أداء الخرافي في الشوط الثاني للمنتخب التونسي. للأسف الشديد يعني كنا نطمح أن نشوف مباراة فيها ندية كاملة، بس كانت الندية في تكتل دفاعي للمنتخب السوري وهجوم ضاري من المنتخب التونسي يفشل في الفوز في المباراة الأولى. في المباراة الافتتاحية الثانية فوز المنتخب الفلسطيني على المنتخب القطري بهدف دون رد، بهدف ذاتي، هدف هدية ذاتية من الدفاعات القطرية. بصراحة مفاجأة المفاجآت في اليوم الأول. بالنسبة لليوم الثاني النهاردة كانت مباريات ثلاثة. المباراة الأولى المنتخب المغربي وجزر القمر بيبعث رسالة تحذيرية بيقول أنا موجود في هذه البطولة العملاقة على الأراضي القطرية، بيفوز 3-1. بصراحة أداء خرافي، أداء إبداعي للمنتخب القطري والسويتي، بصراحة أداء فني أعلى مستوى. المباراة الثانية خيبة الأمل الكبيرة للمنتخب المصري بالتعادل المخيب التعادل المرير مع المنتخب الكويتي بهدف لكل فريق. بيبدأ بعمرو السولية وضياع ضربة الجزاء للأسف الشديد، كانت أسهل من السهولة. للأسف الشديد مش عارف يعني لا تعليق على المنتخب الوطني، لأن الوضعية لهذا المنتخب كلها غلط فقط. كان المفروض بدل ما هذا الطاقم الفني يبقى الكابتن حسام حسن على اختياراته، كان هيبقى الشكل أفضل. للأسف الشديد تقدم المنتخب الكويتي في الشوط الثاني، ثم أدركنا التعادل من ضربة جزاء لمحمد مجدي أفشة واللقطة الشهيرة بالوفاء للكابتن أحمد رفعت رحمه الله. طبعا لا نغفل حق الجمهور في الظهور النزوي بين الأخوة الأشقاء سواء المصريات أو الكويتيات. دايما العلاقات العربية سائدة في المدرجات، ولكن مروان حمدي كان ليه رأي آخر بعد إطلاق صفارة الحكم بالعراق. للأسف الشديد حلمي طولان لا يليق بهذا المنتخب، والاختيارات هزيلة ووضعية الفنية للمنتخب الوطني ووضعية هزيلة للأسف الشديد. نيجي لآخر مباراة، القمة الخليجية ما بين المنتخب العماني والمنتخب السعودي. كانت قمة وكانت بالفعل تشرف الكرة العربية الخليجية على الأراضي القطرية بتقدم المنتخب السعودي، ثم بيدرك التعادل المنتخب العماني، ثم في آخر الدقائق بيجيب الشهري الجون الثاني والرأس المدبر والعقل المدبر. كل فضل العقل المدبر، العقلية العقلية لسلمان الدوسري مع المنتخب السعودي. بيتفوق هيرفي نرار على قريش المدير الفني للمنتخب العماني. ان شاء الله النهارده في مباراه قويه منها الاردن والمنتخب الاماراتي. افتتاحيه الجوله ال 14 من الدوري الانجليزي ما بين مانشستر سيتي ونادي فولهام، مباراة جنونية تهديفية، 9 أهداف في هذه المباراة، 5 لنادي مانشستر سيتي و4 لنادي فولهام. الجديد هو للماكينة التهديفية إيرلينج هالاند بيصل للهدف 100 في المباراة، 110 مع نادي مانشستر سيتي، وهالاند وعمر مرموش ونادي مانشستر سيتي في المركز الثاني على بعد نقطتين من نادي الأرسنال. بالنسبة للجولة ال 19 من الدوري الأسباني بيتمسك بالصدارة نادي برشلونة بالفوز على نادي أتلتيكو مدريد 3-0. للأسف الشديد سيميوني بيفشل أمام هانز فليك بالسرعات، بالهجمات المرتدة السريعة، بالضربات بالهجمات المرتدة السريعة. الفضل كل الفضل لداني أولمو وفرناندو توريس بعد ضياع ليفاندوفسكي ضربة جزاء في السماء في الشوط الأول، وداني أولمو ليفاندوفسكي ونادي برشلونة للتماسك بالصدارة ب 37 نقطة في صدارة الدوري الأسباني. ما تنساش السبسكرايب وتفعيل زر الجرس والاشتراك في القناة لتكملة المشوار في تقديم المحتوى الرياضي المحترم على هذه القناة المحترمة، على منصة محترمة اليوتيوب. سلام.